هذا عبد المهدي باوع باوع ضاربين برجله، هذا انضرب وهذا شهيد، هذا استشهد. هذا شوفوا مع الاسف عليكم والله طلعوا. هذا دكتور ساحة التحرير، هذا اشرف دكتور بالعراق، الغاز مالهم جاي هو يعالجه. هذا الدم مالت الابيض. وباوع بغداد كلها جدي، لا حد يبقى ببيته، الله وياك، لا حد يبقى ببيته، بعد كلها جدي، شو تدارون بعد؟ كلها خل تطلع. سقطت وطلعوا سقطت والله، كل من نايمين، طلعوا باوع، سقطت كلها باع العالم، لا حد يبقى ببيته، طلعوا هاي بغداد كلها من يجي بعد، بلكي تردون من يجي، بغداد كلها طالعه. هاي باوع هذا مو تاكي باب الشرجي، هذا طلع الدنيا. هذيك الهمر وينها؟ هذيك الهمر مال عبد المهدي، يلا بعد شتانه طلعوا لا حد يبقى بالبيت. من يم ساحة الطيران القناص جاي يضرب، هسه ضرب اكثر من 6 لو 7، باع المتظاهرين وين؟ وين محصورين؟ هاي باع ضربوا، هذولاك ضربوا. من نربي لا تخلوا شيء ما تنشرونه، من نربي خلي العالم كلها تشوف. يهود والله يهود. هاي شناها صاحبي دم مال شيء. هذا استشهد، هذا باع حاصلهم. هاي احنا قبال وزارة الداخلية. من اربيل لا تخلوا كل العالم خلي يشوف. الناس ها شوف ايش قد متظاهرين. وين العراقية؟ هاي العراق كلها طالعه، المتظاهر كلها طالعه. شوف الشارع. شوف باوع هاي يضرب بيها القناص من هناك. شوف هذا الشارع من هنا الاخير. هذا الشارع. احنا كلنا متظاهرين.